السلام عليكم. كنوجه واحد الرسالة لسيدنا والناس المسؤولين. انا راه عندي راجلي الله يرحم لكم الوالدين داير عملية ديال القلب، وانا ما في خباريش كيخلصوا في ميريزكو. انا عندي الراميد، عندي جوج وافين والثالث هو اللي خدامين بيه دابا. انا السيد اللي عمر لي الوراق ديال النعاس قال لي انا درت لك فتوح، ماني بغا يخرجوا ما عطوني لا ورقة ديال الخروج لا والو. مني رديتو contrôle ما شافوا ولا طبا لا والو، قال لك سيري للادارة خذي الورقة ديال الخروج. ملي مشيت للادارة بغيت ناخذ الورقة ديال الخروج قال لك تخلصي هذاك المبلغ اللي عطاونا نخلصوه، حنا ما عندناش. انا راه ما عنديش حتى باش نجيب ليه الدواء. انا راه عندي 5 الوليدات وباقيين كلهم كيقراو، ما كاينش اللي خدام فيهم. الله يرحم الوالدين نشوفهم من حالنا وحال الناس اللي بحالنا. الله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير، الله يدير بحسابكم. في الاول قالوا لي 10 المليون، ملي السيد هبط مع الحيط وبرك الارض قال لي بنتي انا راه ما عنديش هاد القدر، لا بغاو يجيبوني يديوني للحبس انا موجود، انا ما عنديش باش غنخلص هاد المبلغ. قالت لي اسمح لي الحاج غلطت، راه عندك 7 وشي حاجة. قال لها تا 7 راه ما عنديش، انا مساعد الوقت اللي بغا يديوني للحبس انا موجود. راه هادي هي الحالة ديالنا، راه ما عندناش، حنا راه عايشين في الاشواعي، راه الوليدات كلشي باقي كيقرا، راه 5 الوليدات، راه ما كاينش اللي هازنا، راه كاين الله سبحانه هو اللي كاين. ما عندوش باش ياخد دواء، واقف على الدواء دابا ما عندوش باش ياخد دواء. الطبيب ديال القلب عطاه عبار ديال السكر، عطاه عبار قبل الماكلة وعبار ساعتين من ورا الماكلة. الطبيبة ديال القلب عطاتو الدواء قالت لي ما يمكنش لك تصوم، هو دابا واقف على الدواء ما لقاش باش يدوا، قال لك خليني نصوم انا ما حاملش ناكل في رمضان اللي كانت غيكون لله. الله دابا هو راه كاين في الدار، رانا عاد فوق ستاري، هادشي اللي عطا الله. كنطالب بالورقة ديال الخروج ومول الدار يتبع مع الطباخ ويرجع لوليداتو باش ما كان يرجع لوليداتو. وهاد المبلغ راه ما عنديش باش كنخلصو، ما بغيت نمشي بقاو تابعيني، ما عنديش باش نخلص لي هاد المبلغ والو، راه جود الله، هادشي اللي عطا الله. لا ما جبدوش معايا الخلاص، كون جبدو معايا الخلاص ما ندخلوش، نردو لدارو تيفرج الله. ما جبدوش معايا الخلاص. السيد اللي عمر ليا الورق ديال النعاس قال لي خليت لك ال dossier فتوح الوقت اللي سرحتي l'AMO، حيت كان عندنا فيها مشكل بلاصة سميه دايرين فيها الكنية، ملي كيدخلوا عندهم كيقول لهم مرفوض. ملي بقيت كنجري صلحته قال لك طلق 3 ايام من ورا العملية، قال لك اذا تصاب دار العملية هذا المبلغ خاصكم تخلصوه، حنا ما عندناش باش نخلصوه. هذا الشيء اللي عطا الله، اللي شاف من حالنا الله يرحم لي الوالدين، الله يجازيكم بخير.